كتاب صوتي تقدم. تستمعون إلى ملخص كتاب فن اللامبالاة للكاتب مارك مانسون بصوت إسلام عادل. صدر هذا الكتاب عام 2016 وسط بحر من كتب التنمية البشرية والتحفيز التي تضخ كميات كبيرة من نسخها في الأسواق سنويا. تلك النوعية من الكتب تستهدف أسئلة حساسة جدا في وجدان كل إنسان من قبيل: كيف أعيش بشكل أفضل؟ كيف أحصل على السعادة؟ كيف أحقق النجاح؟ ومعظمها تجيب على هذه الأسئلة بطريقة التفافية ذكية تجعل من السؤال جوابا، فهي تقول لك في مجملها: اختر لنفسك حياة أفضل، كن سعيدا، حقق النجاح. فيخرج القارئ الضحية مشحونا بالوهم بينما تتقاذفه المشكلات من كل جانب. وحين يضعف تأثير تلك الشحنة السحرية تصحو الضحية على حقيقة أن الحياة ومشكلاتها ما زالت كما هي، وكذلك تلك الأسئلة. أما مارك مانسون مؤلف هذا الكتاب فهو يلعن تلك الإيجابية الزائفة ويشتمها بلهجة سوقية محببة ويقول: فلنكن صادقين، السيء سيء وعلينا أن نتعايش مع هذا. مانسون المولود عام 1984 هو مؤلف أمريكي اشتهر بكتبه التي تخرج دوما عما هو مألوف ومتداول، وله مدونة معروفة ينشر فيها أفكاره، وقد احتل رغم حداثة سنه نسبيا مكانا مرموقا بوصفه مفكرا عالميا يسعى لبلورة رؤى جديدة تنسجم مع واقع الحياة المعاصرة ومشكلاتها المعقدة. وله عدة مؤلفات لاقت رواجا كبيرا في العالم وترجمت لكثير من اللغات. ثقافة الخرافة. في استعراض سريع لما ينشر على مواقع التواصل الاجتماعي مثل الفيسبوك وتويتر واليوتيوب نستطيع التوصل إلى حقيقة واضحة، وهي أن العالم يسوده ثقافة الخرافة، ثقافة لا تعد كونها أساطير لا تمت للواقع بصلة. تركز هذه الثقافة بشكل غير واقعي على الآمال والتوقعات الإيجابية، وأن القادم أفضل بشكل حتمي، وأنك عما قريب ستصبح من أصحاب الملايين، وستنضم إلى مشاهير العالم، وتركب أفخم السيارات، وستحظى بلياقة بدنية عجيبة، وطبعا سيعود شعرك الأسود الناعم للنمو ويختفي الشيب عن حواف صلعتك. نعم، هذا ما يقولون أنه سيحصل بمجرد أن تنوي ذلك وتفكر فيه بشكل إيجابي. المفارقة المؤسفة في أفكار من هذا النوع أنها تركز على ما نفتقد إليه فعلا وما نشتهيه، وتعيد تذكيرنا بما لا نمتلكه، وأننا لن نحصل على ما نريد إلا باتباع ما يقوله لنا مؤلف الكتاب من ترهات، مثل الوقوف دقيقتين أمام المرآة كل صباح وترديد جملة أنا سعيد أنا سعيد. هل يحتاج الرجل السعيد حقا إلى فعل ذلك؟ يحاول كل إعلان تلفزيوني إقناعك بأن المنتج الفلاني سيحقق لك السعادة المرجوة، فاشتري منه أكثر. ولكي يكون ذلك متاحا عليك أن تعمل أكثر وتكسب مالا أكثر، وفي الوقت نفسه عليك أن تمارس الرياضة أكثر، وأن تنام أكثر، وأن تمضي مع عائلتك وقتا أكثر. عليك أن تحصل على أكثر من كل شيء، وإلا ستبقى متكوما في قبو التعاسة المظلم. إن كل ما يريده العالم منك أن تبقى مهتما ومباليا ومركزا على مهمات كثيرة وأهداف متنوعة على مدار 24 ساعة، مهمات وأهداف تحتاج في الحقيقة إلى سوبرمان لإنجازها. وبما أنك لست ذلك الرجل الخارق، فلن يعود عليك التركيز والاهتمام إلا بشيء واحد، هو المزيد من التعب والاكتئاب. إن وضع الأهداف والسعي لتحقيقها ليس أمرا سيئا بحد ذاته، كما أن الحصول على وظيفة أفضل ودخل أعلى وبيت أوسع هو طموح مشروع لكل إنسان، لكن يجب علينا أن ندرك أن التركيز الشديد على الماديات والتمحور حولها واللهاث المحموم لتحصيل أكبر قدر منها أمر سيء جدا لصحة عقولنا وأجسادنا. إن هذا النمط من الحياة يحولنا إلى عباد أوثان متحضرين، ويعيدنا إلى العصور الحجرية، ولو كنا نركب السيارات ونستعمل الآيفون. الجلوس على أرجوحة في الجحيم.
هذا تصوير أدبي للحالة التي يعيش فيها الساعون إلى الكمال. إنهم بالفعل جالسون بكل رومانسية على أرجوحة لطيفة تهتز بهم جيئة وذهابا، ولكن للأسف هي في قعر الجحيم. ولتوضيح الفكرة، هل تذكر أنك غضبت بشأن مسألة تافهة، ثم لاحقا حين هدأت أعصابك وفكرت في المسألة وشعرت بالأسف لأن الموضوع لم يكن يستدعي الغضب، وأثناء تفكيرك بدأت تشعر بالغضب من نفسك لأنك غضبت على هذا النحو السيء، ثم بالتدريج بدأ غضبك من نفسك بالتصاعد لتنتهي إلى حالة من الغضب أسوأ من تلك التي غضبت بسببها على نفسك. أهلا بك في أرجوحة الجحيم. يحدث هذا أيضا مع الأشخاص الذين يكررون على أنفسهم سؤال هل فعلت الصواب في هذا الأمر؟ إنهم يعرضون أنفسهم لهذا السؤال في كل كبيرة وصغيرة يمرون بها، بعد مقابلة التوظيف، وبعد الخروج في نزهة مع الأصدقاء، وبعد الجلسة الصامتة مع شريك الحياة، وبعد الشجار مع زميل العمل، وبعد التكشير في وجه البائع الغشاش. وحين ينتبه أحدهم إلى أنه يبالغ في هذه العادة المتعبة ويتذكر أنه مصاب بهذه العقدة منذ مدة طويلة، يصيبه القلق، ثم يسأل نفسه هل من الصواب أن أشعر بالقلق بخصوص شعور الدائم بالقلق بشأن كل شيء؟ هذه حلقة متصلة من المعاناة التي لا تنتهي، يعيش فيها من لم يدرك بعد أن الخطأ والغضب والنسيان والعيوب الشخصية وارتكاب الحماقات من كل نوع هي مكونات أساسية من مكونات إنسانيتنا، وهي جزء من جمالية كوننا بشرا غير كاملين، وأننا لن نكون بالطبع أبدا كاملين، بل إن مجرد تخيل الإنسان الكامل الذي لا يخطئ أمر مفزع. تخيل أن يمر عليك أسبوع كامل وأنت تتصرف بشكل مثالي بخصوص كل مسألة في حياتك، وتبتسم طوال الوقت، وتنعم بالهدوء والراحة والسكينة، وتؤدي كل واجباتك بكل سلاسة وانسجام، ولا تتعرض لأي مشكلة أو عامل توتر أو قلق. ألا تصيبك هذه الفكرة بالرعب؟ إن خلو الحياة من الفعل المرتبط بالمشكلات والمصاعب يفقد الحياة صفتها، ويجعلها مجرد وجود ميكانيكي فاقد للنكهة. ولو دققت وتأملت في يوم مر عليك بشكل مثالي، فستجد أنك كنت تشعر فيه بقلق خفي وشعور بالترقب لما بعده، وتسأل نفسك وماذا بعد هذا الهدوء؟ إن هذا الشعور دليل قاطع على أن الكمال والمثالية أمران مناقضان للفطرة البشرية، لذا عليك أن تكف عن التدقيق في الأمور، وأن تفرغ عقلك من كل أمر انقضى، فمكان الماضي هو الماضي فقط. هل أنفك يحجب عنك الرؤية؟ في تعليق طريف عن ضيق الأفق الذي يحيا في ظله كثيرون، قال الكاتب الإنجليزي الساخر جورج أورويل مرة إن قدرة المرء على رؤية ما هو أمام أنفه تماما بحاجة إلى نضال مستمر. من ضمن ما تعنيه هذه العبارة أن الحل لكثير من مشكلاتنا ربما يوجد بالفعل على مقربة منا أمام أنوفنا مباشرة، لكننا نلتهي عنه بتصفح منشورات الفيسبوك أو بتخدير عقولنا عن طريق متابعة مسلسل طويل، ويمر علينا خلال هذا 1000 إعلان لمنتجات لم نكن لنحتاج إليها في يوم من الأيام، لكننا نشتريها لاحقا ونحن في حالة أشبه بالتنويم المغناطيسي، إذ أن تكرار التعرض للإعلانات يفقد العقل قدرته على مقاومة الأكاذيب. فلا توجد أي علاقة بين استعمال شامبو معين وبين تحقيق النجاح في الحياة المهنية، كما أنه لا توجد أدنى صلة بين تعاطي مشروبات الطاقة والتمتع بجاذبية في نظر الجنس الآخر، ثم تصبح تلك عادة دون أن نشعر. أليس هذا ما يحدث لكل واحد منا؟ وتستمر الشركات في تكديس الملايين. يقول الفيلسوف ألبريت كامو: لن تكون سعيدا أبدا إذا واصلت البحث عما تتكون السعادة منه، ولن تعيش حياتك أبدا إذا كنت من الباحثين عن معنى الحياة. بناء على ما سبق، ووضعا للأمور في مكانها الصحيح دون مراوغة، يوجب علينا أن نصارح أنفسنا بحقيقة أن كثيرا مما نعانيه في هذه الحياة من صنع أيدينا، والأفظع من ذلك أن حل المشكلة كثيرا ما يكون متاحا، لكننا نكره أن نبذل جهدا. إن البشر يهربون من التعب هروبهم من التماسيح،
نكره أن نبذل جهدا. على سبيل المثال، حين يتعرض أحدنا لضائقة مالية فإنه يلجأ إلى الاستدانة من أقاربه وأصدقائه، وهذا ليس عيبا في المسائل الطارئة الملحة، ولكن الخلل يكمن في التغافل عن أن الدين هو تضخيم للضائقة المالية وليس حلا لها. والخلل المركب التالي يتمثل في مرور الوقت دون أن يتوصل المستدين إلى طريقة لحل الأزمة جذريا، مثل الحصول على عمل إضافي أو تعلم مهارة جديدة قابلة للتحول إلى مصدر دخل ممتاز. ولكن لا، ليس هذا خيارنا المفضل. إن معظمنا يختار الجلوس في مقهى مع صديق وقضاء ساعات من الشكوى والتذمر مما آلت إليه حياتنا وما فعله هذا العالم الشرير بنا، أليس كذلك؟ ارفع عينيك قليلا والق نظرة على ما وراء أنفك وستجد كثيرا من الإجابات والحلول. إنجاز الأشياء عن طريق إهمالها. هذه ليست أحجية، في الحقيقة هذا قانون نفسي يدعى القانون التراجعي. هل لاحظت في يوم من الأيام أن إنجازك في مسألة معينة يتحسن حين يقل اهتمامك بها؟ يعرف ذلك طلاب المدارس جيدا أيام الامتحانات، ولا يعني ذلك أبدا عدم التحضير وإنجاز الفروض المدرسية، ولكن بعد أن ينهمك الطلاب في الدراسة والتحضير كل حسب وسعه وطاقته، فإن الطالب الأكثر رعبا وقلقا في الليلة التي تسبق يوم الامتحان هو من سيرسب فيه صباح اليوم التالي مباشرة مهما بلغ اجتهاده في المذاكرة. وما حصل ببساطة أن الخوف والقلق والاهتمام الزائد طغوا على عملية تخزين المعلومات في عقله، وما إن انفتحت في وجهه ورقة الأسئلة حتى طارت المعلومات من رأسه كما يطير سرب من العصافير هربا من حيوان مفترس. فعلام كل هذا الخوف؟ النجاح جميل، لكن الفشل ليس نهاية العالم، بل إنه ليس ثمة نجاح وفشل بالمعنى المطلق. هناك أمور تمر وأخرى تتعرقل، وفي الحالتين هذا مؤقت. هكذا هي الحياة. إن تلك اللحظات من اللامبالاة هي اللحظات التي تتشكل فيها كثير من أهم مساراتنا في الحياة. يعرف ذلك أيضا كل موظف ضاق ذرعا بمديره المتسلط، فتقدم له باستقالته بكل هدوء، وهو لا يدري من أين سيتدبر إيجار منزله في آخر الشهر، فانتهى به الحال إلى إقامة مشروعه الخاص الذي حقق له حياة أفضل بكثير عن حياته وهو يعمل موظفا. ولكن ولو ظل حبيس الرعب والخوف من المستقبل لما حصل ذلك، وانتهت حياته وهو في مكانه موظف مقموع مرتعب من إيجار آخر الشهر. إن اللامبالاة تدفعك دفعا إلى إيجاد حلول لمشكلات كنت تظنها مستعصية على الحل، وكل ما عليك فعله هو أن تضبط أعصابك وتزيح ضباب القلق الذي يعيق رؤيتك وتقدمك إلى الأمام. يغلف العقل البشري الأشياء بإضافات وهمية تجعلها أكبر من حجمها الحقيقي، وذلك بناء على أوهام لا أساس لها من الصحة، وهذا من وظائف العقل المرتبطة بتوفير الأمن والحماية للوجود البشري، أي أنه أمر مرتبط بمخاوف الإنسان الأول الذي كان يعيش في الكهوف. ألا تصدق ذلك؟ حسنا، أطفئ ضوء الغرفة وراقب كيف ستتخيل الأشباح ترقص من حولك في الظلام وتلوح لك بيديها. لو استغرقت في مخاوفك فسوف تبدأ بسماع أصوات لا وجود لها، وأنت في قرارة نفسك تعرف ألا أحد في الغرفة وأنها مجرد أوهام. لقد صمم العقل على هذه الشاكلة ليظل منتبها إلى أي خطر قد يلم بك، وبنفس الآلية فإن عقولنا تخدعنا بتضخيم المشكلات التافهة، ربما فقط لأنها مشكلات جديدة. الموظف المستقيل في المثال السابق كان يخاف من ضياع الراتب الشهري والتوجه إلى إقامة مشروعه الخاص. كان خائفا فقط لأنه لم يجرب ذلك. الإنسان يخاف مما يجهله، وحين تغلب على هذا الخوف ووضع نفسه في موقف اضطراري لبدء التجربة نجح الأمر. هكذا بكل بساطة أصبح كثير من الفقراء من أصحاب الملايين، ولم يكن الأمر تنظيما ولا تخطيطا ولا دراسة سوق ولا أي من تلك التعقيدات. فقط افعل ما عليك فعله دون اكتراث بأن ينجح الأمر أو يفشل. افعل ما عليك بكامل لا مبالاتك وسوف تذهلك النتائج. مصفاة التفاهات، أداتك لحياة أنقى.
امتدادا للفكرة السابقة، فإنك لا تريد أن تكون الشخص الذي يصفه الآخرون بالقول: انظروا لهذا الشخص غير المسؤول الذي لا يكترث لشيء إطلاقا. أليس كذلك؟ بالطبع ليس هذا ما نعنيه. ما نريد الوصول إليه هو أن يكون لكل منا أداته الخاصة التي يستعملها لفرز الأحداث من حوله وتحديد ما يهم حقا. نريد أن ينمي كل منا الفلتر الخاص به ليهتم ويبالي فقط بما له علاقة بتطوره وتقدمه في الحياة وزيادة تأثيره الإيجابي في نفسه وفي الآخرين بالضرورة. نستطيع أن نسمي تلك الحالة بالنضج، والنضج على حد تعبير مانسون أمر لطيف عليك أن تجربه ذات يوم. يعني النضج واستعمال مصفاتك الذاتية أن تصب تركيزك الكامل على ما يستحق التركيز فقط، وتلقي الباقي في أقرب سلة مهملات دون أن تستغرق منك تلك العملية وقتا أو جهدا. هذا من ناحية. من ناحية أخرى، النضج يحتم عليك ألا تبالي بأي شيء في سبيل تحقيق قيمك وأهدافك الخاصة. بعبارة أوضح، عليك أن تكون الشخص الذي لا يكترث بالمشاق والأهوال والصعاب التي قد تعترض طريقك أثناء السعي للوصول إلى هدفك. من المفترض أن الفكرة أصبحت الآن واضحة. اللامبالاة التي تخدمك تلك التي تهون عليك كل شيء في سبيل الحفاظ على قيمك الخاصة. معاييرك للحكم على الأشخاص والأشياء، طريقتك في تنفيذ واجباتك. المرء قد يتعرض للانتقاد والسخرية من المحيطين به، ولا حل للحزن والتعب الذي يصيبه جراء ذلك سوى أن يكون لا مباليا إلى أبعد حد، طالما أنه يفعل ما يريده هو لا ما يريده الآخرون منه. هل سبق لك أن رأيت طفلا يبكي بكاء عميقا لأن لون حذائه البني ليس بالضبط درجة البني الذي يفضله؟ هذا مستبعد جدا. الأطفال مخلوقات حكيمة بالفطرة تركز على ما يستحق التركيز. سيبكي الطفل حين يجوع أو يمرض فقط. أما البالغون فإنهم يدخلون في شجارات ويرتكبون الجرائم لأجل أسباب أتفه من ذلك. فإذا ركن جارك سيارته في موقفك فلن تتوقف الأرض عن الدوران، فلا تغضب لذلك. لا تسمح أبدا لضغطك أن يرتفع ولقلبك أن يتسارع نبضه ولأعصابك أن تثور بسبب أمر تافه. لا تفلت مصفاة التفاهات من يدك. هل الحياة قاسية؟ وهل تعلم أن الألم مفيد للصحة؟ يعتقد بعضهم أن الحياة قاسية وشريرة ومؤلمة، وينظرون إلى العالم على أنه ليس أكثر من مرحاض كبير جاهز لابتلاعنا كل لحظة. ماذا سيكون ردك على هذا السيناريو؟ إذا كانت الحياة قاسية ومؤلمة فتعلم منها، خشن نفسك وعاملها بالمثل. لن يجديك أن تظل الولد المدلل الذي يخيب أمله ويهرع للبكاء في زاوية معتمة كلما وبخته أمه. هذا إذا افترضنا أن الحياة فعلا قاسية. لنأخذ الأمر من زاوية أخرى. إن خاصية الشعور بالألم المتوفرة في الجهاز العصبي للإنسان هي ما تبقيه حيا على وجه التحديد، إذ بغير الألم لن يعرف الإنسان أنه مصاب بعدوى أو مرض معين، وسيبقى المرض ينخره وهو لا يشعر به إلى أن يقضي عليه فجأة. في السياق نفسه، حين تصطدم أصابع قدمك برجل الطاولة فإنك تغضب وتشتم الطاولة ومن صنعها، ولكن من ناحية أخرى فإن تلك الضربة المؤلمة جعلتك تلاحظ أن الطاولة مزاحة عن مكانها الأصلي، فتعدل وضعيتها وتعيدها إلى مكانها الصحيح. هكذا بتوسيع الدائرة قليلا تجري الأمور في الحياة. إن الألم هو أسرع وأجدى وسيلة للتغيير والتصحيح والتطوير، فلو خلت الدنيا من الألم والتعب والمشقة لما اخترع شيء على الإطلاق، ابتداء من الحذاء ومرورا بالسيارة وسائر ما توصلت إليه البشرية من إنجازات خلقت لتخفيف ألم الحياة وتعبها. إن الاعتراض على ألم الحياة هو اعتراض على الحياة نفسها، وهذا غير منطقي. حتى فيما يتعلق بالعلاقات، فإن الألم الناجم عن الانفصال الزوجي يحدث صدمة في الأشخاص تدفعهم إلى إعادة النظر في أنفسهم بالدرجة الأولى، وتصحيح معاييرهم بخصوص شريك الحياة المفترض. وباختصار، لا يمكن أن تتألم دون أن تتعلم. تلك هي القاعدة. ما الذي يجعل الطفل يحذر من النار سوى شعوره بالألم حين يقترب منها؟
قس على ذلك كل ما يجري في الحياة. إذن فالألم الذي هو جزء من نسيج الحياة أمر مفيد في الحقيقة. وثمة أمر آخر مفيد أكثر، وهو ألا تعلي كثيرا من شأن العواطف والانفعالات حين تتعاطى مع العالم الخارجي. العالم لا يأبه لوجودك من عدمه، فضلا عن أن يأبه بعواطفك ومشاعرك المرهفة. بادر بتحييد ما لا ينفع من مشاعر القلق والسخط والتوتر والخوف، وحول كل تلك المشاعر إلى عاطفة إيجابية ينتفع بها من تحبهم. هذه وصفة أسهل للأشخاص ذوي المشاعر المرهفة. قبل أن نترككم، وبعد كل هذا الضجيج والصخب والمشكلات والحلول والاقتراحات والانتقادات والنظريات، وبعد الحروب والمؤامرات، وبعد الأفراح والحفلات والزواج والطلاق والولادة وإقامة المشاريع والصداقات وربح الأموال وإبرام الصفقات وتكوين الشركات والنجاح والفشل وكل ما في الحياة من حلو ومر، سنموت جميعا. ليس بالضرورة دفعة واحدة، ربما كان ذلك أسهل على التخيل. لا، سيتساقط من حولك الأحبة واحدا تلو الآخر إلى أن يأتي دورك. ألا يكفيك هذا لتبدأ بالاستمتاع بأبسط الأشياء في حياتك؟ أليس هذا سببا مقنعا لأن نتعلم ونتقن فن اللامبالاة؟ كنتم تستمعون إلى ملخص كتاب فن اللامبالاة للكاتب مارك مانسون، بصوت إسلام عادل. هذا المحتوى من إنتاج كتاب صوتي، أكبر منصة للكتب الصوتية العربية في العالم.